بص، مساء الفل. بس ركز معايا عشان الموضوع ده اتقتل معايا بحثا. يعني موضوع كلام الناس، الناس هتقول عليا ايه، المجتمع هيقول عليا ايه. طبعا الموضوع متفاوت، في ناس بسيطة متعرفش ناس كتيرة في حياتها، وفي ناس مشاهير يعرفوهم ملايين، وفي ما بين البنين. طيب انا خدت قرارات مصيرية كتيرة قوي في حياتي، ما بين نقل وظيفة، ما بين ان انا اخد هواية بشكل محترف، ما بين اختار دراسة، ما بين اتجوز ما اتجوزش، اطلق، ما بين ان انا اسيب الكارير بتاعي اللي انا اتربيت عليه كاري كله واروح مجال تاني. طبعا في دايما فكرة الناس هتقول عليا ايه وكلام الناس، واحيانا الموضوع ده بيأثر بطريقة رهيبة قوي على قرارات مصيرية كلنا بناخدها. وما بقولش ان كلام الناس مش مهم على الاطلاق، ولكن كلام الناس بيلعب لعبة سيكولوجية كده لذيذة قوي. كنت قريت في كتاب Finding Your North Star بتاع مارثا بيك، ست سايكولوجيست محترمة، لفتت نظري باكسرسايز، وبعد كده قعدت ابحث بقى ورا الموضوع ده وادرسه مع دراستي. سميته Everybody on Deck Exercise. كان في ابحاث اتعملت على امتى بقدر اقول الناس هتقول ايه. ده الناس بتتكلم. طبعا لما انت تقول لي الناس بتقول عليا ايه، انا ممكن اسمعك عادي، اقول يا الناس برضو يا محمد، واخد ودي معاك، المجتمع يا محمد ومش عارف ايه وكده. طب هو كلمة ناس دي ايه؟ دي كلمة غريبة قوي، صح؟ يعني هو مين دول؟ الناس مين؟ انت تعرف الناس كلها؟ لا طبعا. فهو قال لك امتى بتتحقق كلمة المجتمع او الناس؟ قال لك على في المتوسط من 5 ل6 افراد. يعني كلمة الناس بتتحقق من 5 ل6 افراد، غالبا بيبقوا ناس بيهموك، ناس بتخاف منها، ناس بتنافسها، ناس كده العزال، قسم كده العزال اللي هم مستنين لك القعدة فانت قلقان منهم، يا ترى هيقولوا عليا ايه. او ممكن يكونوا بقى ناس في التعامل المباشر في الشغل. فمبدئيا كده عايز اطلب من الناس اللي بتتفرج علينا تحدد يعني ايه كلمة مجتمع بالنسبة له. اكيد انت يعني انا مثلا سبت الشغل مثلا واشتغلت لعبت جيتار، مش معقولة هنزل البوابة هيقول لي ايه ده يا استاذ احمد وانت سبت وبعدين رحت للكشك اشتري حاجة، ايه ده حضرتك اللي سبت الشغل ورحت لعبت جيتار؟ فركبت الاوبر ولا تاكسي، وحضرتك يا فندم اللي سبت اكيد الا بقى انت لو انت مشهور بقى يعني. هي اللي في احساس كده ان اول ما بعمل العمله خدت القرار، اتجوز اطلع اروح اجي اعمل، هنزل الشارع الناس بقى زي الافلام كده كله باصص لك، او انت قاعد في المطعم كله بيبص لك وانت بتاكل، ايه ده؟ ده عرفوا ان انت اللي سبت شغلتك ورحت. ف حدد مين الناس دي، وبعدين كسرهم ما بين بقى اللي انت عايز تقعد معاهم وتقول والله حيثيات قراري كانت كذا، او بتاخد رأيهم فعلا. بس ما كلمة الناس هتقول عليا ايه دي عبئها السيكولوجي ضخم جدا. تخيل لو شعب العالم كله هيتكلم عليك لو انت سبت وظيفتك ورحت لعبت جيتار، ولا بقيت رسام، ولا عملت اي حاجة. دي حاجة. يبقى اول عبء بسميه العنصر الكمي. الناس هتقول عليه، الناس هتاكل وشنا. طيب وده وارد، بيحصل في القرى وبيحصل في المدن وبيحصل في الاماكن الصغيرة والحاجات اللي هو المجتمعات، او بيحصل في العائلات القبائلية اللي هم مدخلين مناخيرهم في كل حاجة في كل حتة، يعني عارفين عن بعض كل حاجة، ليهم مزايا ترابط وايد واحدة وكل حاجة طبعا، وده حاجة محترمة. بس في نفس الوقت ايه، بيبقوا متدخلين، فالعامة تعرف ومش عارف مين وابن الخالة وكله يتجمع ونشوف ايه مثلا الولد هيحصل له ايه والكلام ده كله. طيب يبقى العبء الكمي. نيجي على العبء الزمني. هو الناس هتفضل بتشهق وتتخض من ان انت سبت الشغل ورحت لعبت جيتار. خلينا ناخد المثل ده. فانا اول ما قلت لامي او والدي او زميلي او بنتي او مراتي او جوزي انا هسيب الشغل والعب جيتار، فيقوم شاهق وضارب على ايده، ايه انا مش هضرب ايدي عشان الميكروفون، فيقوم ضارب خبطه كده، ايه لك ايه انت هتسيب شغلك وتلعب جيتار؟ ده اسمه initial reaction.
رد الفعل الاولي، الانيشال، الصدمه. ايه ده فلان ايه انت هتعمل كذا، انت هتتجوز، انت هتطلع، انت هتتجوز فلانه، انت هتعمل مش عارف ايه. ده اسمه الانيشال رياكشن. طيب عدى شهر هتيجي امك انت اتجوزت تاني، انت سبت ده، مش ممكن اكيد. ايه يا ابني ما تفكر، معقوله هتسيب الشغل اللي انت طول عمرك؟ ده اسمه الميدل رياكشن. السستيند رياكشن فين وفين كده هتيجي تبص لك، ما انت سبت يا ابني كارك، ما اللي خرج من داره تقل مقداره. ده اسمه ايه؟ سستيند. واغلب الحاجات اللي شبه كده الناس بتنسى وايه وبتعدي حياتها. اللي بيحصل في سيكولوجيا الناس لما بتاخد القرار بتتصور ان رد الفعل المبدئي هو السستيند، هو اللي هيفضل معاك. فكل ما يشوفك ايه يخبطوا على صدرهم، طبعا صدرهم هيبقى محمر جدا من كتر الرزعه، ما هو عمالين بيشهقوا فانت ايه، وتمر السنين وفلان يشهق انه ايه انت اللي سبت شغلتك، ويجي بعد 10 سنين يتقابل واحد هو انت اللي سبت شغلتك ورحت لعبت جيتار. طبعا انا بهزر ببالغ ليه؟ لان الدراما اللي انا بتكلم عليها دي دراما بتتشكل لما حد يقول لك الناس هتقول عليها ايه وهتفضل تتكلم عليا ايه لمدة قد ايه. طبعا في فضايح، في حاجات اللي هي كارثيه، لو انت بقى سيريال كيلر بقى او قاتل متعدد او مش عارف عملت ايه، او حاكم ظالم بقى عمل ايه على مر زي هتلر وستالين، ماشي التاريخ بقى هيفتكرك. ده موضوع، ده ليفل تاني، انا ما بتكلمش على الليفل ده. فيبقى اول حاجه العنصر الكمي، الناس لا اكيد مش الناس كلها هتتكلم عليك. تاني حاجه هيتكلموا عليك لمده قد ايه، وهل رد الفعل هيفضل هو مع الوقت. الناس بتنشغل، الناس فيها اللي مكفيها زي ما بيقولوا، ما حدش فضيلك، دي حاجه. طيب تعالى بقى نبص على حته حلوه قوي انا ما تخيلتها كده، عملتها من وحي خيالي يعني. الناس لما تجيب في سيرتك انت خدت القرار، سبت الشغل ورحت لعبت جيتار، فقاعدين اتنين بيجيبوا في سيرتك انت شفت احمد مش هيسيب شغله ويروح يلعب جيتار؟ لا يا راجل، والله. بقول لك ايه، انت طلبت ايه، كابوتشينو ولا لاتيه؟ لاتيه. طب هو الاوردر اتاخر ليه؟ بس كده. سيناريو تاني، عرفت مش داليا اتطلقت؟ لا يا شيخ. طب بقول لك ايه، وانت الفستان ده جبتيه منين؟ ده تحفه عليكي على فكره. خلاص السنه عدى. ده فلان راح اتجوز على مراته، او مش عارف عمل ايه، او ساب الشغل وراح مش على فكره ماتش ليفربول امبارح ده كان ضايع، انت شفت الجول اللي عمل ده؟ ما كانش اوفسايد الجول. ادي اخرك في سيرتك مع الناس، شويه ثواني هنا على ثواني هنا مع ناس قاعده بتتسلى، قاعد على البحر يقول له شفت فلان ده عمل ايه، ده في الاجتماع مش عارف مين كلمه. طب عايز اقول ايه من النقطه دي؟ الوزن، انت بتدي وزن في قراراتك المصيريه لشويه الثواني المعدوده دي مع الناس اللي قاعده بتشرب كابوتشينو ولا بتشوف فستان ولا في، مش فاكر، انا مش متاكد عشان بس الناس ما تاخدش عليا، بس انت تقريبا لو انت حد يهمك بيفكر فيك مش عارف من 3 ل5 دقايق في الشهر، حاجه زي كده. فما بالك الناس الغرب اللي ما يعرفوكش او اللي في دائره المعارف الاوسع. طبعا في شخصيات معروفه، في شخصيات مشاهير، في بيقولوا عليها الانفلونسرز وكده، بياخدوا وقت ازيد سنه، بس برضو لا تتعدى الموضوع ده. فاللي عايز اقوله من الاخر، كلام الناس اللي بتحبهم ويهموك مهم، ولكن خد بالك بالذات لو قرار انت من جوه عارف انه قرار لازم تاخده، والناس هتتكلم كده كده كده، فما تديش للناس اكبر من حجمها، وما تزودش الانفلونس بتاعهم، تأثيرهم عليك، وزن تأثيرهم عليك. ومش بس كده، رد فعلهم، لان الناس بتطبع. يعني ممكن النهاردة اللي اوحك وقال لك ايه القرار اللي انت خدته ده، جه بعد فترة اتعود او قال لك تصدق بالله انت طلع قرارك صح. فهمت قصدي؟ فهمت الفكرة يعني؟ يلا صباح الفل.